الموضوع اللي راح نتحدث عنه في هذه المحاضرة اللي هو المانجمنت اوف كف. كلمة مانجمنت مساوية تقريبا للتريتمنت اللي هو علاج القحة. احنا اخذنا وصنفنا وعرفنا شو وقت نسوي ريفير للقحة. هسه نبدأ في العلاج في الأدوية اللي ممكن نعالج بها القحة، لكن لازم بداية ناخذ نبذة بسيطة عن اللي اخذناها سابقا او مراجعه بسيطه، انه قلنا الكف تنقسم قسمين. اكو نن برودكتيف كف او اللي هي الدراي كف اللي هي بدون بلغم، والدرا الويت كف او يسمونها البرودكتيف. برودكتيف يعني منتجه للبلغم، واللي بدون بلغم يسمونها نن برودكتيف، والها اسماء عديده نن برودكتيف مثل ما تعلمنا اسمائها. لكن هسه احنا بناخذ العلاج البدون بدون بلغم اللي هي نسميها دراي طلاب. هي عبارة عن قحة جافة. أنا ايش راح أسوي؟ نتخيل إنه هذا الجهاز التنفسي، هذه الرئتين موجودات هنا، هذا البرين. طبعا هي القحة الجافة هنا شلون راح تصير؟ القحة الجافة راح توصل إشارة هنا، أكو يسمونه كف سنتر في الدماغ مسؤول عن هذه القحة. راح ترسل إشارات من الرئة إلى الجهاز العصبي، ومن ثم يصير ريفلكس مثل ما اتفقنا من الجهاز العصبي المركزي إلى الرئة إلى اللنج. فبالتالي يعني تصير عندنا القحة. ففي هذه الدراي كف أنا ايش راح أسوي؟ راح أطفي القحة من الجهاز العصبي المركزي، راح أغلقها من الكف سنتر. فهذه الأدوية نسميها كف سبرسنت، يعني مثبطات القحة. أنا راح أوقف القحة. هو عنده قحة يعني لسبب تحسس، لأي سبب كان، وعادة إذا كان السبب غير معروف هو راح نعتبر القحة الدراي وأنطيه كف سبرسنت. شو أنطيه طلاب؟ كف سبرسنت. الكف سبرسنت شنو هي؟ مثبطات القحة، تعمل على تثبيط القحة من الجهاز العصبي المركزي. اللي يفهم المقدمة البسيطة اللي راح أقولها راح يفهم نصف أو 80% من العلاجات اللي عندنا. طيب شنو هي الكف سبرسنت؟ هذه عائلة الكف سبرسنت راح أعدد لكم إياها حتى نفهم من هسه الموضوع. الدواء الأول اللي هو الفولكودين أو الفولكوداين، والعلاج الثاني اللي هو الكوداين، والعلاج الثالث اللي هو ديكسترو ميثورفان. لازم تحفظون هذه العلاجات. هذه العلاجات جدا مهمة، الفولكوداين والكوداين والديكسترو ميثورفان. هذه عبارة عن أدوية تطفي القحة من الجهاز العصبي المركزي، تعمل سنترالي. لكن مشكلتهم وين؟ مشكلتهم انه على الاغلب يصير بيهم مسيوز، يعني سوء استخدام، لان هذه المواد تسوي ادمان او ديبندنس. فممكن انه المريض ياخذ جرعات عالية حتى يوصل الادمان وقمة السعادة اللي يريد يوصلها، فيصير بيهم مسيوز يعني سوء استخدام. فلذلك احنا لازم نكون حذرين من عندهم. طبعا واقل واحد يسوي هذه المشاكل اللي هو الديكستروميثورفان مثل ما راح نجي نشوف بالسلايدات، لكن هسه دا انطيك مقدمات بسيطه. اقل واحد من ناحيه الاعراض راح نشوف الاعراض الجانبيه، يكون اعراض الجانبيه قليله اللي هو الديكستروميثورفان. ويقولون انه الكوداين هذا يسوي كونستيبيشن، يقلل حركه الامعاء، يسوي كونستيبيشن كسايد افكت له. وممكن انه يعني بالجرعات العالية، هذا بالجرعات العالية ممكن انه يثبط الجهاز التنفسي، يثبط عمل الجهاز التنفسي في الجرعات العالية. والفولكودين والكوداين ممكن يسوون نعاس، يعني هذا النعاس احنا نتغلب عنه، ما راح نعتبره سايد افكت قوي خاصة في الجزء العملي. عادة هذه الأدوية التي تحتوي على الكوداين طلاب، الأدوية التي تحتوي على الكوداين ما نعطيها للأعمار اللي أقل من 12 سنة. اللي عمرهم أقل من 12 سنة نتجنب نهائيا أن نعطيهم الكوداين. أما الفولكوداين فنتجنب أن نعطيه للأعمار تحت 6 سنين. بالنسبة للديكستروميثورفان قلنا هو كقوة أقل من عندهم اثنينهم، لكن كسايد إفكت وكنعاس ما راح يسوي، لا يسوي نعاس ولا السايد إفكت مالته قوي، لكن هو بنفس الوقت أقل قوة ولا يسوي مسيوز. تقريبا المسيوز مالته قليل جدا. أقل واحد بالسايد إفكت وأقل واحد بالقوة وأقل واحد من ناحية النعاس هو الديكستروميثورفان. شنو طلاب الديكستروميثورفان؟
العائلة الثانية أو اللي هي أو القحة الثانية اللي هي القحة الرطبة أو القحة اللي بيها بلغم. راح نشوف إنه بهاي السلايدات أكو عائلة ما مذكورة، لكن أنا راح أذكرها لكم. عندنا عائلتين تستخدم لهذه القحة. عندنا أكو يسمونها ميوكو، عائلة نسميها ميوكوليتيك. هذه العائلة على اسمها ميوكوليتيك. ميوكو يعني مخاط، ليتيك يعني تكسير. يعني راح اني اجي هذا المخاط متجمع في الجهاز التنفسي، هو اللي مسوي لي القحه اللي بيها بلغام، هذا الجهاز التنفسي. فانا ايش راح اجي اسوي؟ راح اجي بطريقه ما اجي اكسر الروابط اللي بين الجزيئات البلغم. فراح البلغم ايش راح يصير له؟ انتشار هيك يصير، بما كان لزج. ليش؟ لان يعني كانت الجزيئات مالته ملتصقه، من راح تتطشر الجزيئات مالته راح تتفرغ، راح ايش راح يصير عندي؟ راح تصير الجزيئات متفرقة، فبالتالي يكون سهولة يعني خروجها من الجسم بسهولة، أو من القصبات الهوائية بسهولة جدا. هذه طبعا مثل الأدوية اللي راح ناخذها، أو برومهيكسين والأمبروكزول. لازم تعرفون، حتى إذا بعض المصادر يعني أو بعض الملازم ما راح تذكرهم، أمبروكزول و الأن أسيتايل سيستين. هذه عبارة عن 3 أدوية نعتبرهم ميوكوليتيك، تؤدي إلى تفريغ جزيئات المخاط، فنسميهم ميوكوليتيك. من راح تتفرغ الجزيئات راح يكون خروجه أو خروج المخاط من الجهاز التنفسي بسهولة أكبر. أما الإكسبكتور، العائلة الثانية اللي هي نسميها إكسبكتوريشن أو الإكسبكتورنت. يعني شنو معنات إكسبكتورنت؟ يعني نسميها مقشعات بالعربي. يعني راح تؤدي إلى طرد البلغم. إيش أسوي بالبلغم؟ أطرد. هذا يسمونها إكسبكتورنت. العائلة الثانية اللي تعطى لجماعة البلغم هي نسميها إكسبكتورنت، يعني أنا راح أجي أطلع البلغم. شوفوا طلاب، البلغم المشكلة وين؟ المشكلة هذا البلغم، هذا الجهاز التنفسي، وهذا الجهاز التنفسي. البلغم وين راح يكون؟ بالبداية اللي عندهم بلغم يعني بجزيئات قليلة، راح يكون البلغم وين؟ هنا. هذا راح يكون البلغم هنا موجود على السطح. فانت ايش قد ما تقح، ايش قد ما عندك قحه، ما تقدر تطرد هذه الجزيئات اللي موجوده على السطح. ما راح تقدر تطرد هذه الجزيئات اللي موجوده على السطح. فيعني قالوا انه ايش ننطي عائله نسميها الاكسبكتورنت. هذه العائله على الرغم من انت عندك قحه بها بلغم، ايش راح تسوي؟ لكن البلغم وين صاير على السطح، ما تقدر تطرده. انت بالقحه من تقح ما تقدر تطرده. قالوا انه نجيب عائله اللي هي الاكسبكتورنت، تسوي استيميوليشن. اكو غدد تفرز الميوكس. اروح احفز هذه الغده. اول ما احفزها راح يزداد انتاج الميوكس، فبالتالي كل هذه الجزيئات وين راح تطلع؟ ما راح يعني بحيث يعني اكثر هذه الجزيئات، اكثر حتى وين تطلع الى المنتصف. فبالتالي من اقح تطلع كل الجزيئات الى الخارج، كانما اني ادفع الجزيئات اللي موجوده على السطح الى المنتصف، الى منتصف القصبه الهوائيه، حتى من اقح الهواء يطلع جزيئات البلغم الى خارج الجسم. فشلون هذه الطريقه؟ دا تشوفون هو عنده بلغم وانا دا ازيد البلغم. ليش؟ لان انا من ازيد البلغم راح يصير عندي اكثر، يعني او يقولون انه راح هذه العائله راح تخلي البلغم اكثر سيوله، تسوي له ليكوفيكيشن. يعني كانما تخليه من تزيد افراز البلغم من او الميوكس هنا، راح يعني يتجمع الميوكس ويصير اكثر مائي، يصير ليكوفيكيشن، يعني سهوله خروجه من الجسم اكثر بكثير من هذه الجزيئات المتفرقه اللي كل واحده بوحدها ومنتشره على السطح. هذه هنا شنو العلاج اللي موجود عندنا؟ اللي هو الجوايفينيسين. طبعا تبقى كل هذه يعني نظريات. جوايفينيسين اللي هو اشهر دواء في عائله الاكسبكتوريشن. يعني اذا واحد خلينا نقول انه صعبت عليه، هي الاكسبكتورنت تخلي الميوكس او البلغم سبيوتم اللي موجود في داخل القصبات الهوائيه اكثر سيوله، يعني تخليه مائي اكثر ما هو لزج. من راح يصير مائي راح يكون خروجه من القصبات الهوائيه اسهل بكثير. طبعا طلاب الى هنا احنا شنو خلصنا تقريبا عوائل الكف يعني بشكل مبدئي.
عادة اكو ادويه اخرى هي ما لها دخل، هي ما تعتبر كف سبرسنت ولا من، لكن هي منضمه الى عوائل اخرى وينطونها في ادويه، ينطونها في القحه. اكو ادويه طلاب، اكو ادويه اخرى مثلا ادويه الانتي هيستامين، ادويه نسميها انتي هيستامين. هذه الادويه هي شغلها الرئيسي ان شاء الله راح ناخذها بالفارما وناخذها هواي، راح ناخذها يعني بامور راح تتطرق لها اكثر من مره، لكن انطيكم بشكل شيء مبدئي عليها. الانتي هيستامين طلاب، الانتي هيستامين عباره عن ادويه تغلق هذا الهستامين، هذا الهستامين اللي هي الماده اللي موجوده طبيعيا في جسمي، الهستامين. هذا الهستامين يسوي لي هواي مشاكل، مثلا العطاس، الحكه، الحساسيه، التحسس، الالرجي، كلها بسبب الهستامين. يروح يشتغل على ريسبترات الاتش 1 ريسبتر، واول ما يحفز الاتش 1 ريسبتر راح تبدي لي مشاكل التحسس، هي مش سببها الهستامين. فهذه الادويه احنا اكتشفناها واخترعنا، يعني اخترعوها العالم حتى تغلق الهستامين ريسبتر حتى تقلل الالرجي، لكن انه شافوها تفيدني في موضوع القحة، لأن هي تنقسم قسمين، جيل أول وجيل ثاني. الفيرست جينيريشن تنقسم قسمين. أنا ليش دا أحكي يعني شوية يعني دا شوي أسرع بالمحاضرة؟ لأن هذه المحاضرة كل ما نفصل أكثر نقدر نحكي أكثر وأكثر، فأنا ليش ما أعطيكم رؤوس نقاط وبعدين أجي أقرأ الملزمة حتى يكون الشرح أسرع وما يكون ممل. يعني أنا أشوفه من وجهة نظري أفضل، لأن الملازم كلها طويلة، الملزمة مراحل خاصة المرحلة الرابعة الملازم كلها طويلة، نقدر ان كل موضوع نجي نفصل به نص ساعه يعني ما راح نخلص، لكن انا انطيكم كل الاشياء اللي ممكن تفيدكم على وجه السرعه. بالانتي هيستامين عباره عن عائله كبيره، بها فيرست جينيريشن وبها ثيرد جينيريشن، عفوا سكند جينيريشن. الفيرست جينيريشن مثلا الدايفينهيدرامين، هذا اشهر علاج، الدايفينهيدرامين. السكند جينيريشن خلينا نقول مثلا اللوراتيدين. الفرق ما بين الجيل الأول والجيل الثاني، الجيل الأول أقوى من الجيل الثاني. الجيل الأول إلى تأثير دراينج، تجفيف المناطق أو يقلل من إفرازات المخاط، أقوى من الجيل الثاني. لكن شنو مشكلته؟ يسبب نعاس، مشكلته وراح كل هذا إلى سبب، لكن قلنا كميكانيزم ما راح يفيدنا بالسريرية، كل أشياء سريرية ناخذها. لكن طلاب الفيرست جينيريشن يسبب نعاس أكثر من الجيل الثاني، فيعتبر الجيل الثاني أضعف، الدراينج مالته يعني اقل من الفيرست جينيريشن، لكن شنو الحلوه به؟ لا يسبب النعاس. لكن احنا اللي راح يفيدنا بالقحه اكثر شيء هي الفيرست جينيريشن. ليش؟ لان اكو نظريات ايش قالت؟ نظريات قالت انه اكو الفيرست جينيريشن ممكن تقلل القحه. ممكن طلاب شنو تقلل القحه؟ والها تاثير دراينج افكت. من اسالك ليش دا ننطي الفيرست جينيريشن من الانتي هيستامين؟ ليش ننطيها؟ تقول لان اكو نظريه قالت هي تقلل القحه، واثنين ايضا تقلل لها دراينج افكت، لها تاثير مجفف للمناطق. لكن قلنا مشكلتها تسبب نعاس. شو مشكلتها؟ تسوي سيديشن او دراونس. هذه شلون ما تيجي تحفظها. اخر شيء او قبل الاخير نريد نقوله احنا حتى نختم المقدمه، نجي نقرا الملازم. اكو يعني بعض احنا عاده شرابات او ادويه القحه ما راح تحتوي فقط على ادويه القحه بوحدها. من تروح لك تشوف لك شراب مال قحه على الاغلب، يعني اكو شرابات تحتوي على ادويه قحه بوحدها، لكن اغلب الشرابات الشركات شو تسوي؟ تخلي ادويه قحه وادويه انفلونزا بنفس الوقت. تمام؟ ليش؟ وادويه مثلا مضادات الاحتقان بنفس الوقت، لان عاده وعلى الاغلب القحه راح تجي بالكولد اند انفلونزا. وين راح تجيني طلاب؟ بالكولد اند انفلونزا. يعني تجيني في موضوع الانفلونزا، عاده موضوع الانفلونزا راح يكون به هواي اعراض، مثلا قحه، حراره، مضادات عفوا باحتقان. فشو يسوون؟ بما انه هي على الاغلب 90% من الحالات تكون الاعراض مشتركه، من واحد تجي قحه على الاغلب راح تكون عنده اعراض انفلونزا. شو يقولون انه ندمجهن كلهن بنفس العلاج حتى تسهل على المريض تناولهن مره واحده. فهذه يسمونها الكف بريبريشن. عاده الادويه ايش راح تحتوي لي على ادويه، تحتوي لي على شنو؟ تحتوي لي على مثلا 3 مواد 4 مواد وهكذا. فاكو عائله نسميها السمباثو، ويعني اخذناها بالمرحله الثالثه صراحه، سمباثو مايمتيك. هذه السمباثو مايمتيك عباره عن عائله
تشتغل على الألفا على الألفا ريسبتور. تشتغل وين طلاب؟ على الألفا ريسبتور. خلينا نتخيل عندنا مثلا على سبيل المثال هذا الأنف صاير به احتقان. طيب هو شنو سبب الاحتقان؟ هذا الأنف. طبعا هذا كله راح ناخذه بالإنفلونزا نوضحه أكثر، الاحتقان وهاي راح ناخذه بالإنفلونزا، لكن هسه لازم أذكر لكم إياه حتى تفهمون أكثر وأكثر. الآن طلاب به هنا اكو غدد مسؤولة عن إفراز الميوكس، غدد مسؤولة عن إفراز الميوكس جلاند، تفرز الميوكس. فأول ما يبدأ يعني ينفرز الميوكس راح يصير عندي احتقان ورشح عند المريض. طبعا هذه الغدد بها أوعية دموية واصلها شنو؟ واصلها بلد فيزل. يعني شنو؟ يعني أوعية دموية. طبعا الغدة كل ما تقلل عليها الدم يقل شغلها، كل عضو في الجسم كل ما تقلل الدم عنه يقل شغله. فهنا طبعا بالبلد فيزل كنا نعرف انه الاوعيه الدمويه كلها بيها شنو طلاب؟ بيها بلد فيزل، عفوا الفا ريسبتور. الالفا ريسبتور اذا اني حفزته راح يسوي فازو كونستريكشن. شو يسوي؟ فازو كونستريكشن، يعني تضيق في الوعاء الدموي. اول ما يتضيق الوعاء الدموي راح يقل الدم الواصل للغدد. وراح يقل مين؟ يقل الدم الواصل للغدد، فبالتالي يقل شغل الغدد، فبالتالي ما راح تفرز ميوكس، فيقل الاحتقان عند المريض اللي هو نسميه كونجستشن. راح تقول دخل هذا الموضوع بهذا الموضوع، لأن على الأغلب أدوية القحة راح تكون يعني مدموجة مع سمباثو مايمتيك دراج، مثلا السودوفيدرين. ليش؟ لأن حتى تعالج لي أعراض الكولد والإنفلونزا مرة واحدة، أضربهم ضربة واحدة. يعني خلينا هنا طلاب ناخذ هسه الملزمة. أنا إذا أعطيتكم ملخص تقريبا 80%. لو نجي على المانجمنت ونشر على الأشياء المهمة. أول عائلة راح ناخذها اللي هي الكف سبرسنت، مثلا الفولوكوداين. تمام؟ يقول لك عندي سبرسنت وأيضا عندي الإكسبكتورنت، وعندي أيضا الإكسبكتورنت. السبرسنت دائما تعالج الأن برودكتيف كف، والإكسبكتورنت تعالج لي مثل الجوايفينيسين يعالج لي البرودكتيف كف. يعني خلونا هنا هسه حاليا احنا راح ناخذ السبرسنت. تمام؟ السبرسنت دائما السبرسنت اللي هي الكف سبرسنت دائما شو وقت ننطيها؟ اذا مثلا السبب القحه غير معروف مثل ما اتفقنا، مثلا واحد عنده مشاكل في النوم ودت يعني بسبب القحه الى اخره، انت من تشوف انه يعني السبب غير معروف للقحه عاده تنطي كف سبرسنت. لكن طلاب ريد ننتبه ما يصير، هذه معلومه جدا مهمه، ما يصير اذا واحد عنده بلغم وانطيه كف سبرسنت اوقف له القحه، لان اذا هو عنده بلغم وانت وقفت القحه هذا البلغم راح يتجمع هنا، ماكو شيء، انت موقف القحه بعد ما يقح. تمام؟ ماكو اي قحه، انت موقف القحه من سنترال نيرفس سيستم، من الجهاز العصبي المركزي، فراح يتراكم البلغم بعد ما يطلع، فيصير عنده شنو الحاله؟ شو نسميها سبيوتم ريتنشن. فهذه لازم نخليها بالحسبان، انه الكف سبرسنت لا تعطى للاشخاص اللي عندهم قحه رطبه. اكو ايضا عائله طلاب احنا ما اخذ لكم اياها بالمقدمه لان مو كلش مهمه يعني حيل. اكو اشياء نسميها ديمولسنت كف بريبريشن، هذه عباره عن مهدئات نسميها، مثلا الشرابات اللي تحتوي مثلا لها تاثير نسميه سوثينج سبستانس. عاده شو نسميه طلاب؟ نسميها سوثينج سبستانس. يعني عاده اهل القحه راح يكون مثلا عندهم تهيج في الثروت، وين يكون تهيج؟ مثل عندهم بالبلعوم، باللوزتين، بالحنجره الى اخره. هذه اللي هي الديمولسنت شو تسوي؟ لها تاثير كوت تغطي هذه المنطقه من تهدي، يعني هنا راح يكون وجع والم، ما راح تغطي، يعني راح تسوي كوت لهذه المنطقه كانما راح تهديها، تسوي لها سوثينج افكت. لان مرات اللي يقح وهذه راح تكون عنده هنا تهيجات اريتيشن في منطقه الثروت بسبب القحه، فاني من انطيها اسوي لها يعني كانما انطي سوثينج افكت نسميها ديمولسنت. الديمولسنت هي عباره عن مهدئات مثلا الجليسيرول، او شرابات مثلا، او شراب نسميه سمبل لينكتس عاده. وهي شنو مميزتها غير مؤذيه. ليش؟ لان بيها ما بيها مواد فعاله، بيها مواد نسميها الستريك اسيد، المونوهيدريت، مواد غير فعاله مو ادويه. فنسميه مثلا شنو هذا الطلاب؟ السمبل لينكتس يعتبر ديمولسنت. عاده يعطونا مثلا للاطفال، للمراه الحامل. ليش؟ لان المراه الحامل هذه العلاجات اللي قلناها كلها ممكن تضرها، الاطفال يضرهم هذا العلاج.
فالسمبل لينكتس هذا اشهر مثال راح ناخذه، عباره عن مثل الشراب طبعا، وشراب يحتوي على مادتين تغطي هذه المنطقه، منطقه الثروت. الاكسبكتورنت هذا ايش راح يسوي؟ بروموت الاكسبلشن اوف برونكيال سكريشن، راح يعزز لي طرد البلغم من البرونكاي. و ايضا هناك كاتب لك معلومه في اللون الاحمر انه من غير قانوني انه ندمج الاكسبكتورنت، ما يصير تنطي اكسبكتورنت ويا كف سبرسنت. ليش؟ لانهم واحد تاثيره معاكس للثاني. الاكسبكتورنت هو يسوي قحه، يخلي المريض يقح اكثر، يجمع بلغم حتى المريض يقح اكثر حتى يطلع البلغم، اللي هو يسمونه بروموت كفنج. اما السبرسنت راح يقلل القحه، فلا تدمج لي هذا الدواء وهذا الدواء، كل واحد له عمل مختلف عن الثاني. اول عائله بادي بيها اللي هي الكف سبرسنت، اللي هي الكودايين والفولكودايين. الفرق ما بين الفولكودايين والكودايين، الفولكودايين يتميز عن الكودايين بهواي امور. اولا السايد افكت مالته اقل. اثنين المسيوز مالته، سوء الاستخدام اقل. هاي تكتبونها لين مهمه. اذا شنو فرق الفولكودايين عن الكودايين؟ هاي اول نقطتين اخذناها. السايد افكت مالته اقل، الاثار الجانبيه اقل. اثنين المسيوز مالته، سوء استخدامه يكون اقل. يعني ما سوء استخدامه، لان هذا قلنا هذه الادويه راح تسوي ديبندنسي اند، يعني ادمان المريض يقوم ياخذها، فهذا نسميه سوء استخدام. فالفولكوداين ما بي ذاك الادمان القوي مثل الكودايين، فما يستخدمونه او ما يصير له سوء استخدام قوي مثل الكودايين. الكودايين يقلل حركة الأمعاء فيسوي كونستيبيشن، وفي الجرعات العالية يثبط الجهاز التنفسي بالكامل. لكن اثنينهم يسببون نعاس، لكن النعاس كشيء عملي ما راح اعتبره عيب. خلينا نقول ما اعتبره عيب، تمام؟ ما راح اعتبره نوت ابير تو بروبلم، يعني ما اعتبره مشكلة. الكودايين هو يعني مشكلته يسوي مسيوز اند ديبندنس، يعني يعتمد عليه الجسم، فبالتالي كأنما المريض يدمن عليه. فهنا لازم ننتبه. وعادة الصيادلة ما يحبون يصرفون الكودايين. ليش؟ لأن يعني بسبب هذه مشاكل المسيوز اند الديبندنس، الاعتمادية. فهذه لازم طلاب تخلون عليه هايلايت قوي. الكودايين او اي كف سبرسنت تحتوي على الكودايين ما تعطى للأطفال اللي عمرهم تحت 12 سنة. أما الفولكودايين لا يعطى للأطفال اللي عمرهم تحت 6 سنين. كل هذه جايد لاين لازم نلتزم بها. عادة يعني الفوق 6 سنين للفولكودايين قد ننطي 5 ملي غرام. عادة يعني يحتاج جرعة 5 ملي غرام للفوق 6 سنين. بالنسبة للأدلت عادة ننطيه 15 ملي غرام، تمام؟ 15 ملي غرام 3 مرات أو 4 مرات باليوم، تمام؟ هذه بالنسبة للفولكودايين. انت من تصرفه للمريض 15 ملي غرام مرتين او 3 مرات باليوم، ماكو اي مشكلة. العلاج الثاني اللي هو من العائلة هي نفس الكف سبرسنت، اللي هو الديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان طلاب ترى هذا يعني اغلب الحكي حكي لكم اياه بالمقدمة البسيطة. الديكستروميثورفان هو ليسبوتنت، اضعف من عتهم يعني كقوة على القحة، تثبيط القحة اقل قوة من عتهم. لكن اللي احلى من الكوداين، ليش هو احسن من الكوداين والفولكوداين؟ لان اول شيء ما يسبب نعاس قوي، نون سيديتنج، والسايد افكت مالته اقل بهوايه من هذه الادويه. الديكستروميثورفان لا يعطى للتشيلدرن، وعاده ننطيه للاعمار فوق 12 سنه. الاعمار فوق 12 سنه. ايضا الديكستروميثورفان اللي الشغله الحلوه به هي شنو؟ لو بوتنشال فور مسيوز، يعني المسيوز مالته او سوء استخدامه قليل، مو مثل الكودايين. ايضا وهذه عاده الديمولسن تعطى للقحه الجافه، اللي هي مثلا بربريشن، تجيك مثل الشرابات او مستحضرات صيدلانيه تحتوي مثلا جليسيرين، ليمون، هون اللي تحتوي على العسل ايضا له تاثير سميه ديمولسنت، يغطي المنطقه اللي صاير بيها تهيج. اند السمبل لينكتس دائما ينطي تاثير سوثينج افكت. ليش؟ لان يغطي المنطقه اللي صاير بيها تهيج بسبب القحه. يعني الحلوه به هي شنو؟ ما تحتوي على اي اكتف انجريدينت، ما تحتوي على مواد فعاله، ما تحتوي على مواد كيميائيه او علاجات. لذلك ايش راح تعتبر سيف ان تشيلدرن اند بريجننت وومن، تمام؟
تعطى للاعمار يعني اللي اعمارهم تحت 6 سنين. تقدر يعني الاعمار تحت ال6 سنين ما اقدر انطي من هذه الادويه اللي قلناها الديكستروميثورفان والى اخره، فتنطي من هذه الديمولسنت اذا عندك اشياء تحتوي على جليسيرين، تحتوي على العسل، الليمون، واكو هواي مستحضرات موجوده في الصيدليه، او السمبل لينكتس اصلا موجود شراب نسميه السمبل لينكتس يحتوي على مادتين مواد ما يعني مواد غير مو كيميائيه، فتقدر تنطيه للاعمار اللي تحت 6 سنين. العائله الثانيه هي المفروض ان ناخذها ميوكوليتيك، لكن قلنا بعض الملازم ما ذاكرها، انا ذكرتها لكم في المقدمه. الاكسبكتورنت لها يعني نظريتين. النظريه الثانيه اصلا يعني عاده تكون غير مقبوله بالميكانيزم اوف اكشن. النظريه الثانيه غير مقبوله او غير مقنعه جدا، لكن النظريه الاولى هي الاكثر شيوعا. مثل ما حكيت لكم، هذه شو تسوي؟ ستيميوليشن البرونكيال ميوكس سكريشن، زيد الميوكس. راح يصير بالميوكس؟ يصير بيه ليكوفيكيشن، راح يصير مثل المائي، فبالتالي يكون طرده بالقحه ايزر تو كف اب، اقدر اقحها يعني اطلعه. هو من اطلعه شلون طلع عن طريق القحه، فبالتالي هذه الادويه كانما تزيد القحه. طبعا الطريقه الثانيه هي يعني يقول لك انه هي تسوي اريتيشن بالجي اي تي. من تسوي اريتيشن بالجي اي تي حتى تصير عندي قحه، فبالتالي زيد القحه حتى اطلع البلغم. لكن هذه النظريه الثانيه ما مقبوله او غير مقنعه. النظريه الاولى هي المقنعه اكثر. انا راح ازيد من افراز الميوكس هنا. هو صح عنده ميوكس، لكن الميوكس وين يكون طلاب؟ قلنا موجود على السطح. فانا من ازيد افرازه، هذا الميوكس الجديد راح يجيب القديم هنا للنص، واني اطرحه بالقحه مباشره. الدواء اللي هو شو نسميه الجوايفينيسين، موجود في مستحضرات القحه، موجود هوايه، اللي هو يعتبر للقحه اللي بيها بلغم. طبعا طلاب لا تنسون، عاده الديمولسنت الكف سبرسنت ننطيها للقحه الجافه، اما الاكسبكتورنت ننطيها للقحه اللي بيها بلغم، اللي هي برودكتيف كف. لا تنسون ممكن تجيكم ام سي كيو وانا شرحت لكم اياها يعني بالمقدمه البسيطه. عادة حتى يعني نسوي اكسبكتوريشن، اللي هو هذا التأثير اللي هو زيادة القحة، نحتاج من 100 إلى 200 ملغ من الجوايفينيسين. اكو أدوية أخرى هي مو للقحة لكن لها تأثير غير مباشر على القحة، مثلا أدوية الأنتي هيستامين. قلنا أدوية الأنتي هيستامين بها جيلين، الجيل الأول والجيل الثاني. الجيل الأول مثل دايفينهيدرامين، الجيل الثاني مثلا مثلا اللوراتيدين. عرفنا الفرق عن الجيل الاول والثاني. طلاب وياي سريعا، الجيل الاول اقوى من الجيل الثاني من ناحيه التحسس، الجيل الاول اقوى من الجيل الثاني من ناحيه الدراينج افكت، يعني يسوي جفاف في المناطق، والجيل الاول يسبب نعاس اكثر من الجيل الثاني. الجيل الثاني كلهن اضعف لكن لا يسبب نعاس. احنا اللي راح يهمنا بالقحه راح يهمنا ابو التاثير المجفف اللي هو الدايفينهيدرامين والبروميثازين. عادة يعطون هذه الأدوية تعتبر OTC، مثل راح يقول لك ينطيك أدوية من الأنتي هيستامين هواية يقول لك إياها OTC، أنت حسب الملزمة راح تقول الدايفينهيدرامين والبروميثازين، لازم تحفظهم ذولي. هذه الأدوية شافوا نظريا شافوها إنه هي تقلل القحة، تقلل الكفنج، وأيضا لها دراينج إفكت أون سكريشن، تقلل من إفرازات السكريشن. لكن مشكلتها وين؟ induce drowsiness، يعني تسوي نعاس او سيتيشن. الخطأ اللي يوقع به الصيادلة او المعلومات انه ما يصير اندمج انتي هيستامين ويا اكسبكتورنت، هذا لازم اتجنبه. انتي هيستامين ما ادمجه ويا اكسبكتورنت. الشيء الصحيح اجيب الكف سبرسنت وادمجه ويا الانتي هيستامين، تمام؟ ادمجه ويا الانتي هيستامين، أدمجوا الطلاب ويا الأنتي هيستامين. طبعا هنا دا يقول لك العائلة الثانية أو الجيل الثاني اللي هو النون سيديتنج أنتي هيستامين راح يكون إلى ليس إفكتيف، يكون أقل فاعلية، لذلك أنا ما راح يعني أحتاجه هواية. طيب ليش تسوي هذه الأدوية اللي هي أنتي هيستامين؟ شنو الميكانيزم مالتها؟ هي تشتغل على الهيستامين. طيب تقلل من او تسد مستقبلات الهستامين، وهذا الهستامين مسؤول عن الالرجي. ليش هي تقلل او تسوي جفاف او تقلل الافرازات؟ طلاب كنا نعرف اكو مصطلح نسميه كولينيرجيك دراج، اخذناه في المرحله الثالثه.
اللي هو الاستايل كولين وجماعته. الاستايل كولين يشتغل على ريسبتور نسميه الام 3. هذا الام 3 وين موجود طلاب؟ الام 3 موجود في الغدد. اذا شغلته راح تزداد الافرازات. اكو ادويه نسميها انتي كولينيرجيك. ادويه شو نسميها طلاب؟ ادويه نسميها انتي كولينيرجيك. هذه الادويه ايش راح تسوي؟ راح تقلل الافرازات، او عفوا تغلق الام 3 اللي موجود بالغدد. الغدد بعد ما تشتغل فتقل عندي الافرازات السكريشن. الانتي هيستامين هي لها تاثير انتي كولينيرجيك. لها تاثير شنو طلاب؟ انتي كولينيرجيك. اعذروني شويه لان ما دا اعيد الكلمه اكثر من مره لان المحاضره تكون طويله وممله. اريدكم تفهمون يعني وتسدون شويه وياي الهمه، لان المحاضرات الطويله شويه يحتاج لها سرعه بالشرح. الانتي كولينيرجيك طلاب او الانتي هيستامين العفو له تاثير انتي كولينيرجيك. شنو له تاثير انتي كولينيرجيك؟ لذلك يعني راح تعتبر تقلل الافرازات. الجيل الثاني له تاثير انتي كولينيرجيك، يعني على الاغلاق الام يكون اضعف من الاول. الجيل الاول مو صنفناهم واحد جيل اول وجيل ثاني. الجيل الاول طلاب له تاثير انتي كولينيرجيك، يعني يقلل الافرازات اكثر من الجيل الثاني. اكو ادويه مال نفسيه راح ناخذهم ان شاء الله في الفارما، راح ناخذهم في الفارماكولوجي، في السي ان اس، في السنترال نيرفس سيستم، لان هسه ما نقدر نشرح كل دواء مفصل. هي مشكله في السريريه. الفينوثيازين واكو عائله نسميها تراي سايكليك انتي ديبريسنت، ادويه تعطى للاهل النفسيه. ما يصير تدمجهم نهائيا ويا الانتي هيستامين. ليش؟ لان اثنينهم لهم تاثير انتي كولينيرجيك، فراح يزداد الجفاف بالجسم اكثر واكثر، يعني راح تزيد انت تقلل الافرازات نهائيا في الجسم. طيب الانتي هيستامين يسوي انتي كولينيرجيك ويسوي جفاف، لكن جفاف ببعض المناطق او جفاف قليل، يعني انا ما اريد انهي السكريشن الافرازات في الجسم نهائيا، ما يصير. انت اذا دمجت هذه الادويه اللي هي فينوثيازين وتراي سايكليك انتي ديبريسنت مع الانتي هيستامين انت راح تسوي مشكله كبيره، لان اثنينهم يسوون انتي كولينيرجيك. فاذا اثنينهم سووا انتي كولينيرجيك راح تقل الافرازات بشكل فظيع، وهذا راح يعتبر غير مقبول. فيسمونهم اديتيف، يعني راح ينطون تاثير مضاعف في الانتي كولينيرجيك. وايضا ذول العوائل الانتي هيستامين وهاي العوائل اللي مكتوبه بالاحمر اثنينهم لهم سيداتيف افكت، فانت راح تدخل المريض بمشكله كبيره. الانتي هيستامين لها سيداتيف افكت لكن قليل، انت تنطي وياه نوب تاثير سيداتيف انت راح تطفي السي ان اس نهائيا، فهذا يعتبر سايد افكت خطر ما يصير او نتجنبه هنا في او هذا يعتبر دراج انتراكشن. طبعا ايضا الكحول should be avoided ويا هذه الادويه ايضا لان راح يسبب نعاس اكثر واكثر. النقطه الاخرى اللي هي السمباثومايميتيك. قلنا السمباثومايميتيك عباره عن ادويه تشتغل على الالفا. من تشتغل على الالفا عرفنا راح تقلل البلد فيزل اللي واصل، هاي هنا شرحت لكم اياها حتى لا تنسون. راح يقلل الدم الواصل للغدد، الدم الواصل للغدد، فبالتالي راح تقل عندي الافرازات اللي موجوده في الانف وفي اماكن اخرى. ليش راح ناخذها طلاب؟ احنا ليش راح ناخذها؟ صراحه راح ناخذها مثلا عندنا اشهر دواء هو السودوفيدرين. راح ناخذها لانها لها مضاد تاثير للاحتقان. الاحتقان هو كونجستشن. كلمه دي يعني عكس، يعني مضاد للاحتقان، مضادات الاحتقان. راح تقول ايش جاب هاي على هاي؟ احنا قلنا القحه عاده تجي ويا اعراض الكولد ويا الانفلونزا، فدائما في الريميديز او البريبريشن في مستحضرات الكولد اند الكف تجي سويه، تجي مسويه كف اند كولد ريميديز، كولد اند كف ريميديز، يعني ادويه تستخدم للقحه وتستخدم مثلا انفلونزا او ضربه البرد، لان عاده ايش راح يكون عندهم؟ يعني عاده ابو القحه راح يكون عنده انفلونزا واعراض اخرى. لكن هذه الادويه طلاب، هذه الادويه احنا متفقين من المرحله الثالثه بما انه هي تشغل الالفا ريسبتور، راح تسوي تضيق في الوعاء الدموي. انا من اسوي تضيق في الوعاء الدموي بالان تمام ماكو مشكله، راح اقلل الافرازات، لكن في غير مكان راح يزداد عندي الضغط، راح يزداد عندي البلد بريشر، وهذا راح يكون له تاثير على مرضى الضغط. فهذه الادويه ترفع اول شيء الضغط، وايضا ترفع الهارت ريت وتغير في الدايابيتيك كنترول. طبعا كل واحد له ميكانيزم ليش تاثر، لان
البيتا يلعب دور مهم في الجلوكوز وجماعته. فخلونا احنا حاليا شيء سريري. اول شيء ترفع الضغط هذه الادويه، فما يصير انطيها لمرضى الضغط، لازم تعرفونها اللي هي سمباثومايمتيك، ترفع دقات القلب، وايضا تغير في الديابيتيك كنترول، ممكن ترفع الجلوكوز اللي موجود في الجسم، فما يصير انطيها لمرضى السكري.